السلام عليكم، اهلا اهلا سي بن عيسى، تحياتي واحتراماتي. كي داير اخويا؟ لاباس عليك؟ صح لاباس. ال matériel اخويا بن عيسى هذا؟ ان شاء الله. يا سلام، تحياتي اخويا بن عيسى ومرحبا بك. مرحبا بك اخويا، الله يرحم الوالدين، وهذا شرف لينا كبير. تنشكرك. الله يرحم لك الوالدين. مرحبا. السي بن عيسى، الاخوان من بعد ما حطينا الفيديو ديال هاد الحمير مسكين، من بعد ما حطينا هاد سميتهم الفراقش هذا، بن عيسى واش كيقولوا لهم؟ الفراقش. الفراقش ديال الحمار. من بعد ما حطينا هاد الحالة هذه ديال هاد الحمير، فتواصل معايا خويا بن عيسى وقال لي انا غادي نجي عندك. voilà الاخوان باش تفهموا، ها المشية شتيها، هو معذب معذب. بلاتي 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 بلاتي، غنصيبولك، حنا جينا غنصيبولك. الاخوان غادي نحيدوا ليه داكشي. انت باغي نصوروا لك فيديو وانت تتاكل، ما كاينش كاع هنا. voilà الاصدقاء، مأكد ابن عيسى ما تيتقصحش بحالكم؟ لا والو. ها؟ لا والو. الظفر ديالك دابا، الظفر ديالك بحال تحيد الظفر ديالك باقي ما لحقتش الحد. ياه. ان شاء الله غير الرجل ديالو ناضي. يا سلام. بغا عيطوا لشي واحد قال لك غيتعذب. لا كان تنسمى الكبار. مرحبا دابا. وكتب الله ان بن عيسى قاد لي. ان شاء الله مرحبا. ان شاء الله. هذاك الشيء يكون مزيان وجيت تولي زوينة. ومسكين بحال عارف راسو راه دابا غيرتاح ان شاء الله. غيرتاح. غيرتاح. شوف هاد الفارق انت متى تكون محيدنش كي تتحس. انا ما تنحيدهمش من العام لعام بن عيسى. اش غنديروا ليه دابا خاي بن عيسى؟ اي ان شاء الله غنسمروه ونديروا الصفيحه ديالو، ولكن دابا حنا ما غنديروا والو، غير نقصوا له داك الشيء ديال الفرقاش ديالو بين ما ضربنا واحد 3 ايام ولا 4 ايام ولا 5 ايام ان شاء الله، بين ما برات رجلو ونركبوا له الصفيحه ديالو. ملي تركب له الصفيحه ديالو غتولي الرجيله ديالو مزيانه ان شاء الله بحول الله. ياك السي بن عيسى؟ ان شاء الله ان شاء الله. دابا شحال يكون تيلبس السي بن عيسى؟ ما عندناش القياس ديال اللبس، ولكن 43 44. لا ما عندناش قياس، حتى نصايبوا هذاك الشيء على قدر هذاك ونصايبوا على قد. انا كنتصحاب بحالنا تا هما 43 44. لا. ما كاينش داكشي. لا ان شاء الله. ان شاء الله. يعني ما نقدروش نسمروه اليوم. لا تتبرا رجلو دابا راه حنا دايرة. دابا من اعتبر جيتو نجيبوا له الصحة ديالو هنا. هادي اللي حنا جبنا له هذا واش ما يسمعش. نشوف باش نديروها له هنا باش تجي مزيانه ديالو، ولكن هذه ديال البهيمة الكبيرة. من بعد نجيبوا له شي حاجة صغيرة ديالو ونركبوها له ان شاء الله. ان شاء الله خاي بن عيسى. وشوف الاخوان شنو حيدنا ليه. ما حيدت حتى حاجة انا عا سبب. شوف الاصدقاء هاز جومه في رجلو مسكين. يا سلام يا سلام. تا شنو حيدنا أستاذ، تا شنو حيدنا أستاذ. كنجرو رجلو بين ما برات ان شاء الله ونديرو الصفيحه ديالو. ياك اخويا ان شاء الله. دريس هاد الحرفة هادي خديتيها تعلمتيها صغير ولا شنو؟ تعلمتها صغير، حرفه ديال جدودنا هادي. ياك. هادي حرفه جدودنا، هادي بها باش كبرنا وباش كبرونا والدينا. وباقي تتزاول هاد المهنة؟ لا بعدت منها هادي شحال مده شوية. شنو اللي دابا حاليا؟ حاليا ان شاء الله نبدل الحرفة ان شاء الله من بعد ان شاء الله، ونقدر نقول لكم شنو الحرفة ديالي. بطبيعة الحال. ومرحبا. الله يرحم والديك. يعني التسمار تتبرى ليه شويه. ايه ان شاء الله ونسمروه. صافي. ونيت هاد ونديرو الصفيحات الصفيحة. هاد الصفيحات اللي كنا قلنا هاد الصفيحات كبر من رجليه. هادو ديال العود. ديال العود. إيه، ديال العود هادو هما ديال voilà، هادو ما يداروش ليه. هادو ما يداروش. غنجيبوا ليه صفيحات صغار. صحة صغيرة بين ما براو رجليه غنركبهم ليه ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء دابا الله. الحمد لله هيكون مرتاح. صافي. ها انتم وتا شوفوا رجيتو كيفاش. وتلقى النبرة ما خصوش يكون هنا، غنبقاو نديرو ليه الفوق. اخوان، انا راه نبقى مقابل هاد الحمار هذا. صافي ان شاء الله، شو رجليه. علاش هو مسوق راه تياكل. رجليه المرسي. هادي رجيله المهرسه هادي. ها مسكين. الله يرحم الوالدين اخي بن الله عيسى. يجازيك بخير، هانيه، واجب هادشي، واجب وضروري. شكرا، شكرا لك بزاف. ها هو دار المينيكير الاصدقاء، تحتها يا مسكين. دابا بن عيسى بحال مشى للصالون، ياك؟ اييه. ياك؟ اييه. هاد الخدمة راه بشي 1000 درهم في الصالون. اييه. ايه، ها هو دارها فابور. دابا ارتاح اخي ياسر. ارتاح خويا. ارتاح، إيه، من طبيعة الحال. ياك يا سيدي، لا غدا غندوش ليه. ارتاح دابا ولا مزيان ولا هو هذاك ان شاء الله، دابا يكون هو هذاك. غدا غندير ليه الصابون وغندير ليه هادشي كامل، غندوش ليه شي تدويشه تكون عالميه. وهذا راه هو حمار جحا ينام في الاسطبل بينما علي يزدرد في الحلوى. ليس اخويا، شكرا. مرحبا. الله يرحم لك الوالدين، تحياتي واحتراماتي. الله يحفظك. الله يرحم لك الوالدين. هانيه والدينا. والله الا كلشي تيدعي معاك في les commentaires. والدينا والدينا. ملي قلت لهم في واحد story، قلت لهم راه الاصدقاء راه جاي عندي واحد السيد غيقاد ليه الحافر ديالو كذا، والله الا كلشي تيدعي معاك. مرحبا على الراس والعين. الله يرحم. واجب هادشي، ومرحبا والف مرحبا. الله يرحم الوالدين. في اي وقت مرحبا بهم. الله يجازيك من بخير. طنجة حتى للقويره. الله يرحم الوالدين ابن عيسى. من طنجة حتى للقويره. ها انت الاصدقاء، ها هما ولاو رجيلات مزيانين، مازال غنبردوهم. ملي بن عيسى خويا فوقاش غادي نديروا ليه؟ قلتي لي التسميره. مدة 5 ايام ولا 6 ايام، نديروا له اسبوع حنا بين ما براو الرجيلات ديالو. وهاتشو الصيحة ديالو، يكون هذوك الامور ديالو مزيانه. واو الساد، واه شريف. شو رجيلات كيف. بويا، ها غتولي جميل، غتولي جميل. ها انت الاصدقاء، ها ماشي ديال اسبوع الفرس هذا، ماشي ديال اسبوع الفرس هاد الرجيله. الاخوان، بن عيسى هاد الرجيله باريه هكا، ها؟ بارك بقى هكاك ان شاء الله. خويا دابا معانا السيد اللي زعما مول هاد الدابة هادي، واش déjà درتو ليه جبير اخويا؟ جبرنا. جبرتوه وبرا بحال هكا؟ براو. براوج. دابا زعما ما نقدروش نديروا ليه شي حل اخر؟ ها بارك. باري هكا. بارك بارك هكاك يبقى. وغيعيش هكا ما يوقع ليه والو؟ يعيش ويخدم ان شاء الله. ويلي، شوف ورسه فين كانت عنده. لا، ما نكلفوش عليه الخدمه. ونتمناو خير، حنا غنديروا مجهودنا والكمال على الله. تحياتي الاصدقاء، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وشكرا لكم. وبهذا المنظر الجميل نختتم هذه الحلقه، الى اللقاء يا اصدقاء، دمتم في رعاية الله، السلام عليكم. واه واه واه. كان غيجي قد قد. وانت الاصدقاء، ها انت، ها وفينا هما دوك الرجيلات اللي كانوا قبيلة ما هماش كذا. ارتاحيتي يا مسكين، ها تنحس بك سعيد ابويا. سير انا معاك، سير انا معاك، الا ما دوزتش لك غدا رانا موسخ. الاصدقاء تنتمنى تكونوا بخير. الاخ بن عيسى راه هنا الاشارة الاصدقاء، فهادشي ديال الخيل، ديال العودان، ديال التسمار، كل ما وراه الاشاره. واي حاجة تواصلوا معايا على الصفحة الاصدقاء، هذا راه طلب ديالو، وزعما وانا جد سعيد. انهم باقين بحال هاد الناس. وشكرا لك اخي بن عيسى. شكرا، الله يحفظك. الله يرحم ديك الوالدين. هانيه، الله يجازيك بخير، هانيه. راه انت ما عارفش دابا القيمة ديال هادشي اللي درتي، راه تيتسحابك عادي، هو جاك عادي انك زيتي حيدتي فراقش كدا هادي درتي هادي، والله يعاون. نقدتي واحد الروح اللي كانت تعيش العذاب، وكنت ندوز كل نهار تنشوفها وتنقول يا ربي كي غنديروا لهادشي، والحمد لله ربي صيفطك لينا. الحمد لله. شكرا اخي بن عيسى. شكرا على وجهك. الله يرحم الوالدين. وشي نهار غنجيو عندك ضرب العامري. مرحبا مرحبا. نضربوا الرفيسه ولا شي حاجة. مرحبا على الراس. الله يحفظك اخي بن عيسى. الله يلامك. لا يخطيك. مرحبا. تشكر بزاف. مرحبا. السلام عليكم حبيبي. السلام عليكم.